هنتكلم النهارده عن لبس الحجاب الفاشن والترند بتاع الشتاء 2023 24. هاي، معاكم وجدان طلب باي ويجو. جالي اسئله كتير قوي عن لبس الحجاب الفاشن والترندي للشتاء. اللبس يا جماعه بتاع الحجاب هو دلوقتي اصلا احنا في الشتاء، فكده كده بنلبس تقيل، بنلبس بكم، بنلبس طويل، بنلبس كوت، ما عندناش كات، ما عندناش نص كم. فاللبس كده كده طالع فاشن وترندي للحجاب والغير الحجاب. حاجات الاوفر سايز بتمشي للكل، حاجات الطويله بتمشي للكل. فما فيش حاجه اسمها لبس للحجاب ولبس مش للحجاب. احنا ممكن بس يبقى في حاجات فاشن وترند تليق علينا وما تليقش علينا، حاجات مناسبه ان انا البسها في الحجاب وحاجات ما تنفعش البسها في الحجاب. ممكن اعرف الحاجات الفاشن والترند لربطه الطرحه والربطه اللي تليق مع اللبس واللوك الترندي للشتاء دوت، لان كده كده اللبس اللونج كوت طالع موضه جدا، السات المونوكروم طالعين موضه وواسعين، عندي البنطلونات الواسعه الكارجو برضو طالعه موضه، والبنطلونات الجلد. كل حاجه سهل جدا نلبسها، بس المهم انها تبقى مناسبه ولايقه عليا مع الرابطه ومع الالوان المناسبه. هنشوف مع بعض، هعمل لكم شويه اكزامبل لللبس الترنش كوت على التريننج، على البنطلونات الواسعه، على الجينز. هقدر البس حاجات ازاي الصبح وحاجات ازاي بالليل في الحجاب، وطريقه الطرحه هتبقى لايقه عليهم ازاي، والاكسسوارز، وهخلي كل واحد يقدر يلبس بسهوله جدا ويبقاش عنده مشكله ان اللبس المناسب للحجاب او مش للحجاب. كل الحاجات بتبقى مناسبه، بس زي ما قلت لكم اهم حاجه تبقى لايقه علينا ومناسبه في الالوان وفي الشكل بتاعها. كذا حد برضو دايما بيحتار اللبس بتاع المناسبات وهو محجب. بصوا، هو حاجه سهله جدا، اهم حاجه اختيار الالوان. ما ينفعش اتجه لالوان مش مناسبه على لون بشرتي، وخصوصا تكون الوان صارخه قوي. يعني ما ينفعش يبقى عندي مناسبه بالليل وانا محجبه واروح البس الوان فوشيا، اصفر، اورنج، الوان قويه قوي كده. انا عشان محجبه لازم احاول اروح للالوان اسود، فضي، ذهبي، الوان اللي بالليل وتبقى منسقه وحلوه عشان اقدر البس لها طرحه تدي شياكه وتبقى الموضوع هادي، ما يبقاش ملفت قوي وصارخ واوفر. وكل سن للحجاب ليه طبعا موديلات والوان مناسبه ليه. لازم اخلي بالي كويس قوي ان في حاجات ممكن تناسب لسن معين ما ينفعش سن تاني يلبسها، لان برضو مش هتبقى حلوه ومش هتبقى شيك ومش هتليق، سواء في اللبس الكاجوال او اللبس السواري. لازم اخلي بالي من النقط ديت، وهناخد برضو اكزامبل وهنشوف الصور مع بعض علشان نعرف ايه الحاجات اللي مناسبه لكل سن وايه الحاجات اللي اقدر البسها الصبح او الظهر او بالليل. وحاجه مهمه جدا لازم نستغلها في الشتاء، الفساتين والسكرتات بتبقى فرصه حلوه قوي، لان بنقدر نلبس معاها بوتات وبتدي لوك ستايل وفاشن وترندي وبتبقى شيك جدا في اللبس. فلازم ننتهز الفرصة بتاعت الشتاء والبوتات ونلبس سكرتات وفساتين علشان نعمل لوك مختلف. أما بقى بالنسبة للموضة اللي طالعة بتاعت الحاجات القصيرة والواسعة، عادي جدا ممكن ألبسها. هلبس تحتية شميز طويل أو توب كوتن طويل والبسها لايرز كده فوق بعض، طبقات بقى عشان الشتاء ونتدفى، وبتدي برضو شكل ترندي جدا وحلوة قوي، وبتبقى في نفس الوقت لبست كل حاجة في الحجاب او غير الحجاب. ما انا كده عشان البس التوب دوت هلبس تحتيه حاجة وهيدي لوك حلو. عرفت ان كل حاجة نقدر نلبسها سواء كنت محجبة او مش محجبة في الشتاء وابقى ترندي وفاشن. تابعوني في باي ويجو هتعرفوا كل الجديد والافكار كلها بتاعت لبس الحجاب.